السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا جميعًا بخير. النهارده إن شاء الله هنشتغل مع بعض وحدة جراني جديدة. الوحدة النهارده اللي إحنا هنشتغلها وحدة هتكون على شكل قلب، وبعدين نشتغل عليها مربع الجراني. وبافكّركم كده قبل ما نبدأ، لو لسه بتشوفوني لأول مرة ما تنسوش تشتركوا عندي في القناة، وكمان لو الفيديو عجبكم تضغطوا لي كده على اللايك وتقولوا لي رأيكم في الفيديو بتاع النهارده، وتشاركوني كده بتشاهدوني من أي بلد. يلا كده بينا نبدأ ونقول بسم الله. طبعا تقدروا تستخدموا أي خيوط متاحة معاكم. الخيط اللي أنا هستخدمه ده اللي هو مدام تريكو، وهستخدم معاه إبرة مقاس رقم 4. إبرة مقاس رقم 4. تمام، وهنستخدم كمان مقص. ببدأ أعمل دايرة سحرية. الدايرة السحرية ده أنا كنت شرحته قبل كده، لو حد لسه مبتدئ هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. هبدأ أرتفع سلسلة 2 3. مش بقفل الدايرة ولا حاجة، بشتغل جوه الدايرة 12 عمود. هلف الخيط كده على الإبرة وابدأ أشتغل 12 عمود. 1 أنا كده بعد ما اشتغلت 12 غرزة عمود بلفة. دلوقتي الخيط القصير ده هبدأ إن أنا أشده كده عشان الدايرة تضيق معايا. هبدأ دلوقتي في ارتفاع التلاتة سلسلة أقفل بغرزة منزلقة. هدخل في السلسلة رقم 3 وأقفل بغرزة منزلقة. تمام، دي كده أول غرزة معايا، يعني أول غرزة عمود هتخطاها. هروح في العمود التاني، أنا قفلت في الثلاث سلاسل بغرزة منزلقة. ماليش دعوة كده خلاص بارتفاع الثلاث سلاسل. أول عمود هتخطاه، تاني عمود هبدأ أشتغل فيه عمود بلفتين، أطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين. يبقى في العمود رقم 2 بلف كده لفتين على الإبرة، وفي نفس المكان بشتغل عمود بلفتين. هشتغل كام غرزة عمود بلفتين في نفس المكان؟ هنا 8 عمود بلفتين. أنا كده اشتغلت 2 3 4 5 6 7 8. يبقى أنا في العمود رقم 2 من ال 12 عمود اشتغلت فيه 8 عمود بلفتين. تمام، هاجي في الغرزة اللي بعدها هشتغل فوق العمود عمود. الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود، وفي نفس المكان هشتغل كمان نص عمود. الغرزة اللي بعدها يبقى أنا اشتغلت عمود نص عمود. الغرزة اللي بعدها هشتغل 2 نص عمود في نفس المكان. اشتغلت نص عمود في نفس الغرزة، هشتغل كمان نص عمود. الغرزة اللي بعدها هشتغل نص عمود، وفي نفس المكان هشتغل كمان عمود. الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود، وفي نفس المكان نص عمود. الغرزة اللي بعدها هشتغل فيها 2 نص عمود. نص عمود ونص عمود في نفس الغرزة. تمام،
الغرزة اللي بعدها هشتغل نص عمود في نفس المكان كمان عمود. الغرزة اللي بعدها هشتغل فيها عمود واحد، والغرزة اللي بعدها هشتغل فيها 8 عمود بلفتين. بطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين، ألف لفتين كده على الإبرة وأدخل في نفس المكان وأشتغل عمود باتنين لفة. بشتغل كام عمود باتنين لفة؟ 8 عمود باتنين لفة. ادي كده 3 4 5 6 7 8. تمام. هيتبقى عندي غرزة هتخطاها واروح في الغرزة اللي انا قفلت فيها بمنزلقة دي واقفل بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة وهنا هبدأ ان انا اقطع الخيط بالشكل ده. اتكون عندي القلب. طبعا خيط اللي هو البداية القصير ده هشده كده بحيث ان انا اقفل الدايرة. شايفين كده اتكون عندي القلب. دلوقتي هنبدأ ان احنا نشتغل على القلب ده بحيث ان احنا نبدأ نخليه مربع من مربعات الجراني. فهنشوف كده مع بعض هنشتغل ازاي. دلوقتي هنبدأ ان احنا نشتغل السطر التاني، وقبل ما نشتغل السطر التاني هنضف خيط البداية ده اللي احنا قفلنا بيه الدايرة. هبدأ ادخل بيه كده، شايفين تحت الغرز. بعدين هنبدأ نقطع الخيط. شايفين كده العواميد اللي احنا كنا بنشتغلها في بداية القلب اللي هو التمانية عمود باتنين لفة. هنعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8. ده كده كان آخر عمود من التمانية عمود باتنين لفة. تمام. هبدأ أعد كده من بعده 7 غرز. 1 2 3 4 5 6 7. السبعة دي اللي أنا هبدأ أشتغل منها. تمام. أنا حطيت ليها ماركر أهي علشان تكونوا واخدين بالكم منها. هشيل دلوقتي الماركر ده وابدأ ان انا ادخل كده تحت حرف الفي وابدأ اسحب الخيط الجديد. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو. يبقى انا ارتفعت سلسلة للتثبيت وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو. نركز كده مع بعض. الغرزة اللي بعدها هشتغل، انا باخد الخيط ده تحت الغرز كده وانا شغالة، يعني بدخل من تحت حرف الفي وبحطه كده كمان على الإبرة وابدأ اسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. يبقى انا اشتغلت دلوقتي غرزتين حشو. الغرزة اللي بعدها هشتغل فيها غرزة نص عمود. ركزوا معايا في الجزء ده، غرزة نص عمود. الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود بلفة. بطلع من حلقتين في حلقتين. الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود. بطلع من حلقتين في حلقتين وفي نفس المكان بشتغل كمان عمود باتنين لفة. في نفس الغرزة كده ادخل واشتغل عمود باتنين لفة. اطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين. العمود باتنين لفة يعني باخد لفتين الأول كده على الإبرة وبعدين أبدأ أشتغل العمود. تمام. هبدأ دلوقتي إن أنا أرتفع 1 2 3. الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود باتنين لفة. هدخل كده تحت حرف الفي واشتغل عمود باتنين لفة. أطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين.
في نفس الغرزة هشتغل عمود، في نفس الغرزة بشتغل كمان عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل فيها عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل نص عمود، وفي نفس المكان بشتغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها بشتغل غرزة حشو، يبقى أنا كده اشتغلت غرزة حشو، الغرزة اللي بعدها بشتغل 2 حشو في نفس المكان. تمام. الغرزة اللي بعدها بشتغل نص عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل نص عمود، وفي نفس المكان بشتغل عمود، ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3، الغرزة اللي بعدها بشتغل فيها عمود، وفي نفس الغرزة بشتغل نص عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل نص عمود، والغرزة اللي بعدها كمان بشتغل نص عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل فيها عمود. شايفين الغرزة اللي احنا كنا قفلناها بمنزلقة دي؟ هبدأ ان انا الف الخيط كده لفتين على الابرة، واشتغل في غرزة المنزلقة دي عمود ب2 لفة، اطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين. الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود. انا كده ببدأ ان انا اكرر الجزء اللي احنا اشتغلناه ده، اكرره على نص القلب التاني. كده اشتغلت اول غرزة عمود، اللي بعدها نص عمود، الغرزة اللي بعدها نص عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل نص عمود، وفي نفس المكان بشتغل عمود. ببدأ ان انا ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3، والغرزة اللي بعدها بشتغل عمود، وفي نفس المكان بشتغل نص عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل نص عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل فيها 2 حشو في نفس المكان، الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، الغرزة اللي بعدها بشتغل حشو، نص عمود في نفس المكان، الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود، الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود، في نفس المكان بشتغل عمود بلفتين، بطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين، وبعدين ارتفع 1 2 3، الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود ب2 لفة، بطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين، في نفس المكان بشتغل في نفس الغرزة بشتغل كمان عمود بلفة، الغرزة اللي بعدها غرزة عمود، الغرزة اللي بعدها وآخر غرزة معايا غرزة نص عمود. دلوقتي هاجي في غرزة الحشو الأولى دي وأقفل بغرزة منزلقة. شايفين أنا كده اتكون عندي المربع أهو، شايفين اتكون معايا المربع أهو. دلوقتي هنبدأ نطلع للسطر اللي بعده. كده قفلنا بمنزلقة، هنرتفع 1 2 3، هاجي في غرزة الحشو التانية اللي احنا كنا اشتغلناها وابدأ اشتغل غرزة عمود،
اللي بعدها برضو عمود، هشتغل كده 5 عمود. فوق كل عمود هشتغل غرزة عمود، او فوق كل غرزة كده هشتغل غرزة عمود. كده معايا كام عمود؟ 1 2 3 4 5. كده جيت للزاوية، هبدأ ان انا في الزاوية دي اشتغل عمود، كمان عمود في نفس الفراغ، هرتفع 3 سلسلة 1 2 3، وفي نفس الفراغ هشتغل كمان عمودين 1 2، يبقى انا كده كونت زاوية. وفوق كل غرزة من الغرز دي هشتغل غرزة عمود لحد ما بوصل للزاوية التانية هنا. فوق كل غرزة كده هشتغل غرزة عمود. كده انا جيت للزاوية، هبدأ اشتغل في الفراغ بتاع الزاوية ده عمودين 1 2، بعدين ارتفع 1 2 3، وفي نفس الفراغ بشتغل كمان عمودين 1 2. ببدأ دلوقتي ان انا فوق كل عمود اشتغل، او فوق كل غرزة اشتغلناها اشتغل غرزة عمود لحد ما بوصل للزاوية التانية او الزاوية اللي عليها الدور. شايفين الشكل ابتدى يتكون معايا اهو. هبدأ دلوقتي ان انا في الزاوية اشتغل عمودين 1 2، بعدين 1 2 3، وفي نفس الفراغ بشتغل كمان عمودين 1 2، وابدأ ان انا اكرر فوق كل غرزة اشتغل غرزة عمود. بدخل تحت حرف الفي واشتغل عمود. بالشكل ده احنا خلاص هنكون اخر زاوية. يبقى انا هشتغل في نفس الفراغ ده عمودين 1 2، بعدين ارتفع 1 2 3، في نفس الفراغ بشتغل 1 2. يبقى بشتغل عمودين في الفراغ 3 سلسلة عمودين في نفس الفراغ. تمام. وابدأ اكمل فوق كل غرزة غرزة عمود. طبعا المربع ده ممكن نشتغله ملابس، شنط، مفارش، استخداماته بجد كتير جدا. هنبدأ دلوقتي نروح في ارتفاع ال3 سلسلة واقفل بغرزة منزلقة. هدخل كده في الارتفاع في الغرزة الثالثة واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. قفلنا بغرزة منزلقة. دلوقتي هنبدأ ان احنا نقطع الخيط. اطلع بالخيط من هنا كده، ونبدأ ان احنا ننظف الخيط تحت الغرز. كل لون بيتنظف مع اللون بتاعه عشان يبقى التنظيف بتاعنا شكله حلو. وده كده كان المربع بتاعنا بعد ما خلص. اتمنى كده يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم. ما تنسوش تشاركوني رأيكم في التعليقات في المربع بتاعنا النهارده. وبفكركم كده لو لسه مكملين معايا لحد دلوقتي وناسيين تشتركوا في القناه، انزلوا دلوقتي بسرعه كده اشتركوا في القناه، وما تنسوش كمان تفعلوا الجرس. اشوفكم كده على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.